Moi, c'est un bloc عندي que j'ai enregistré. هذا هو البلوك ديالي سميتو السمية اللي سميت ماشي مشكل. داكور نجي من بعد ندير كونترول شيفت سي ياك ونعطيه لي بوان ديالي هو 0,0 ياك اي جو فاليد. علاش؟ باش كنهز لي زوبجي اللي عندي هنا في الديسان ديالي بارابور للزيرو ديالي. داكور كنسيليكسيوني كلشي صافي انا كوبيتو من هنا. داكور دابا غنمشي ندير لا فيزيبيليتي. انا فيزيبيليتي نحطها في شي بلاصه هنا اللي ساهله عليا في لوتيليزاسيون وندير ندوبل كليك. دونك هاد الفيزيبيليتي غنسميها 8% ياك وندير نوفيل فيزيبيليتي وندير لي هنا ماسكي تو لي زوبجي اكزيستون. داكور ونسميها ديال 20 ملم باغ اكزومبل. دونك نديرو ان بلوك اللي فيه دو زوبجي. اوكي مشى داكشي. دونك جو في كونترول في نحطو ثاني في 0,0. دونك بور لانستون هادي سي لا فيزيبيليتي لويت 0.0 ديالش هو المعلم ديالك هنا زيرو لوريجين. دونك غنمسح هادشي اللي كاين هنا اون فوا جي كوبيي ونديبلاسي هذا بلا ديستانس اللي كنت عاطيه بارابور لهاد دي دو. شنو هي 120 اللي عطينا في هاد الحاله هادي. داكور نرجع عاوتاني فيزيبيليتي نمشي ل 8 ملم ونمسح منه هاد لوبجي هذا اللي هنا ديال 20 ملم ديال جو في فيرمي انغيستري. دونك فاش كتجي البلوك ديالك هنا سي بلوك ديناميك اللي كيتسمى ديناميك اون فونكسيون ديال ليبيسور دو فيتراج كتلقى الجاجه كتبان لك بلوس الباركلوز كتبدل حتى تقدر تدخل ليه بليزيور تقدر تدخل بليزيور كونفيغوراسيون. دابا نهضروا على لو كا اللي عندنا فيه مثلا شنو واش كاين الكالك ديال الفيتراج ما كاينش. خلينا نديرو هاد الكالك هذا سهل. دونك دابا عندي بليزيور كومبوزيسيون دو فيتراج غادي نصاوبو ان بلوك ديال لي فيتراج و باش نحيد هاد ليكليراج بلون بزاف. داكور دونك دابا غنديرو ان فيتراج بليزيور ايبيسور دو فيتراج. دونك نمشي لهنا نرسم اللين ياك جو ديكال دو 1 باغ اكزومبل باش ندير 442 باغ اكزومبل. اييه شنو هذا نوفو ديسان احسن حيد ليا نديرو نوفو ديسان F7 اون لين نعطيها مثلا نخليها هكا ماشي مشكل جاية تبان. من بعد نديكالي دو 1 4 مرات ملتيبل 1 2 3 4 كبير هادشي بزاف نصغروه. Donc j'ai dessiné les 4 mm اللي عندي ومن بعد ديكالي 0.38 هي البي في بي ديالي البي في بي الاول البي في بي الثاني ومن بعد نمشي 4 عاوتاني واحده اخرى. دونك 4 مرات كونستانتين واش تكون مثلا بارتيزاج بارتي البي في بي ولا تكون البي في بي في الميليو الميليو في الوسط الميليو صافي الوسط كيكون ديما. دونك كنديرو نرسمو الجاجه ديالنا هي هادي. داكور دونك جو لا كوبيي نديرها سو فورم دو بلوك يا اما نبرك على بي ندير بلوك ولا ندير كونترول شيفت سي جو دون ان بوان دانسيرسيون et je sélectionne l'objet. On va dire CTRL SHIFT V باش كيعطيني باست بلوك دونك كولي اون طون كو بلوك. ها هو اللي عندي بلوك هنايا. جو بي لا رونومي من بعد الا بغيت ولا دير لا ميثود ديال بي ودير هنا نسميو مثلا في 442 ياك 442 فيتراج 442 ندير فيتراج فيتي 442 نسميوه مثلا وي سيليكسيون لوبجي هو هذا valider convertir en bloc spécifier le point d'insertion ديالو نعطيه هو هذا باغ اكزومبل صافي بركة مليمتر
d'accord, ok. Le bloc هذا مسحول اللي ندير به. اوكي دونك دوبل كليك عليها هي هذه ولات ياك جو في اوكي. دونك دابا نهضروا على لالونجمون ديال لي لين، لالونجمون ديال لو فيتراج. دونك لو فيتراج ديالي انا حطيتو باغ اكزومبل، فاش كنكون كنرسم بغيت انا ندير البلوك الاول ديالي هنا، البلوك الثاني ديالي هنا، ونأسري الدجاجه ونأتيريها على حسب لا ديمونسيون ديال. داكور دونك جو في لينير وكنعطيه من هاد لو بوين هذا ولا نمشي للميليو ديال لا لين ديالي، مثلا لو ميليو هو هذا، نمشي بها حتى للميليو الجهه الاخرى. ابخي نطلع لا كود ديالي الفوق، هادي سي لا ديستونس اللي غنلعب بها. دونك عندي لو بلوك ديالي كيبدا من هنا، بوين دانسيسيون ديالو هو هذا، دونك غندير انا ايتيري في هاد لو سونس هذا، داكور ايتيري غير من هاد الجهه هادي بوحديتها. دونك دوبل كليك على هاد الزرق هذا لا كوطاسيون، كنقول ليه هنا ايتيري، كنعطي هاد لو بوين هذا هو الاول سبيسيفي. دابا قرا شنو كيكتب لك هنايا، سبيسيفي ان بوين باراميتريك اسوسيي ا لاكسيون ou entrée. Donc on a un point de départ. هو عطيك هنا كيقول لك عطيني الديبار، ها البوين دو ديبار ديالي هو هذا. من بعد كيقول لك سي بوليلين، كدير ان بروميي بوين دو كادر ديتيرمون. دونك انا كنعطيه كنسيليكسيوني ان كادر بحال هكذا، كندير ريكتونغل هكذا. هذه لا سيليكسيون ديالي درتها من الفوق على اليمين، هبطت بها لتحت، ماشي جيت بها لهاد الجهه ولا شي جهه اخرى. دونك كنسيليكسيوني من الفوق على اليمين وكنجي لهنا باغ اكزومبل. اون فوا ساليت هادي داكور، درتها كنعاود نسيليكسيوني هاد لو كوتي هذا، ما كنسيليكسيوني شي حاجه اخرى. هاد لو كوتي اللي فيه لو بوين اللي اختاريته اي جو فاليد. كنسد الفيشي ديالي اونجستري. دونك لو فيتراج ديالي هو هذا، جو ليتير كيمشي معايا. جمعتيه يعاود يجمع. الا جمعتيه يعاود يتجمع. بغيتي تدخل ليه ديريكتومون لانفورماسيون ديال شحال فيه في الطول ديالو، كتعطيه ليه من هنايا نيشان. دونك بوزيسيون تما فاكتور هي هادي ديستانس غنديرو ليه 500. دونك فاش جيت كوطيها غتلقاها 500. كاين لا ميثود الاخرى، مثلا نكتب هنا ديريكتومون شحال باغي ندير في لا لونغور ديالو. ها هي الشيء كيعطيني لي هنا 500، نكتبها نيشان كيعطي. كتقيس لا فليش وكتكتب شحال بغيتي دير فيها. داكور دونك هنا درنا ان اكزومبل ديال ب 500 و فيتراج فويتي. دابا نديرو بوان فيتراج دوبل، un double vitrage. Donc je décompose هذا، مبقيتش باغي لكم vitrage feuilleté. هادي دابا سي البوطون ديال هنا اللي كيمرد كيتبلوكا بالراس. داكور داكور من ندير 4 وندير 6 معاه من بعد. دوك مثلا كنت تخدم في الديسان اوتوماتيكمون تحضر دونك لي بلوك تاع نهار عليك كتختار البلوك اللي بغيتي، يعني كتكون صادقه الجاج كامل عندك. داكشي كاين لي تيب دو فيتراج كامل كنت تكون دخلتيهم ديك الساعه. دونك دابا نهار عليك انا الميثود ديالي اللي باغي ندير دابا هي باش اوتوماتيزي الخدمه، ما تبقاش تعطل بزاف. تولي مثلا هادشي غياخد وقت دابا، مي ابخي في الخدمه ديالك باش تكون خدام غتجيك ساهله. ان فيشي غتعيطني من واحد الجهه وغتقادو. داكور درنا هنا 6 درنا هنا 4 ونديرو عاوتاني اون ديستانس بيناتهم ديال 6 ملم باغ اكزومبل. دونك جو ديبلاس بريسيدون 6 ملم. داكور دونك هذا ما غنديروش حنا الديتاي ديال هاد اللعيبه ديال هاد اللعيبه هادي اللي هنا ما نديروش الديتاي ديالها، نخليوها هكا نرسموها هكا وصافي. تما نوصل من بعد. اوكي نجي من بعد اسيدي وندير الفيتراج ديالي، جو كوبيي ولا ندير البلوك نسميه دوبل فيتراج 442 6 6. نعطي لو بوين ديال بوين دانسيسيون نديرو هذا باغ اكزومبل، ونعطيه لي زوبجي ديالي هما هادو. جو في اوكي داكور.
دابا ندخل لهذا وندير la même chose pour l'étirement ديالو linéaire من هنا حتى لهنا double clic étirer نعطيه لو بوين هذا ندير un rectangle نزيد un rectangle واحد اخر ندير la sélection et je valide fermer enregistrer دابا تسيليكسيوني هذا غتعطيه 400 ها 500 ها 400 داكور دابا بغيت انا هاد الدجاج هذا كامل يكون عندي في الميم بلوك في الميم بلوك في الميم بلوك كل واحد بلوك بوحدو دونك شنو ندير نكري ان بلوك نسيليكسيون فيها الجوج نعطي ان بوان دانسيرسيون فين ما كان عندو العرض هنا اي غنسميه فيتراج دونك اول عندي بلوك فيتراج دونك لا ميم شوز غنمشي نكوبيي كنترول سي من 0 0 ماجيسكول 0 0 ونسيليكسيوني الجوج داكور دونك ندير لا فيزيبيليتي ديالي هنا نحطها فشي بلاصه فين ما كان نحطها هنا باغ اكزومبل ونقول ليه هادي نسميو ديال قلنا شنو درنا 4 4 2 داك 4 4 2 ياك داكور اوكي نمسح منها هادي باسكو مبغيتش يكون فيها هاد البلوك وغادي ندير عاوتاني فيزيبيليتي الاخرى نوفو double vitrage 4 4 2 6 6 masquer bien sûr masquer tous les objets ok donc il a masqué les objets là CTRL V 0 0 نمسح هادي ونحط الاخر بلاصه واخا تسنى الله بك يعني جو دو بروند لي روبير ديالي فين حطيت انا هادي شنو هاد الزيرو ديالي جا هنا دونك جو ديبلاس لي زوبجي ديالي بجوج من ليكستريميتي ديال هذا حتى ليكستريميتي فين كان الاخر بلاصتو نيشان باش يجيني نيشان بلاصتو داكوغ غنسد دابا البلوك ديالي دونك شنو بقى عندي دابا بقات عندي غير لا فيزيبيليتي بوحديتها لاحظتها ما بقاتش عندي لي تيرمون دابا نعاود ندير بلوك فيتراج يطلع بجوج يطلعوا بجوج واخا جوج من تماك ساعات وليني انا دابا شنو درت انا درت لك لي تيرمون هو الاول باش يبان لك كيفاش تخدمها هذا كان اكزومبل باش تشوفوا ومن بعد دابا درت لو بلوك ديال الفيزيبيليتي دونك في البلوك دو فيزيبيليتي خصني نزيد لوبسيون ديال لي تيرمون داكوغ دونك انا حطيت دجاج دوبل فيتراج عندي هنا في هذا الديسان هذا عندي بلوك كنسيليكسيوني نمشي لا فيزيبيليتي نسيليكسيوني لو فيتراج اللي بغيت ناخذو ربي ناخذ لو تيب دو فيتراج اللي بغيت ومن بعد خصني نجي ناتيريه دابا هنا ما عطينيش لي تيرمون ياك غنزيدو لي تيرمون تاعو كيفاش نديروها جو ديكومبوز هاد لو بلوك هذا ما بقاش عندي فيه عندي لي تيرمون داخل هنا مي في الديسان ديالي غا برا ما بقاش فيه لي تيرمون دونك جاجوت لي تيرمون دابا خصني تنقاد لي فيزيبيليتي ديالي كاملين دابا تحضر كل واحد وتزيد لك التيراج الله يبارك كانت دابا هما في الفيتراج انت تشوف اتيري هذا هكذا ونمشي عاوتاني لهذا نقول ليه دوب فيتراج عطيني فيه تا هو لي تيرمون تسنى درت ليه ديكومبوزي نشوف واش خدام جو دو سيليكسيون موديفي جو دو سيليكسيون c'est bon enregistré
دونك دابا هنا هذا جو بو لو تيري كو بغيت سي مون بلوك دو ديسان اللي صاوبت هنا راه مقاد ما فيه حتى مشكل. دابا لا ميم شوز بغيت ندير الاخر حتى هو ندير ليه تيري ندير هذه كبروا ولا نصغروا كي بغيت مكاينش اشكاليه فهمتي. دونك هذا بالنسبه للفيتراج. دونك لا ميم شوز اون بو فير لا ميم شوز عاوتاني بالنسبه لي بلوك. دابا هنا باغ اكزومبل واخا صبر مازال واحد القضيه مازال واخا نسجل الديسان هذا مثلا نحطو في البيرو ديسان 2 نخليه ماشي مشكل نديرو ليتراج نسميه بلوك ياك نسميه بلوك ونهز البلوك هذا تا هو اللي درت انا هنا اللي كريتو هنا كونترول سي نحطو في البلوك هذا كونترول في مشكله لونيتي ماشي بحال الاخر ماشي البوس لونيتي ديالو ماشي هادي واخا ماشي مشكل لونيتي مليمتر ولا خليهم بوس ماشي مشكل داكور. دونك دابا هذا هو لو بلوك ديالي. انا بغيت نشد هذا باغ اكزومبل لونيتي ديالنا شحال مليمتر سي بون. دونك كتعرف اف 2 كتخرج لك هذه اف 3 اف 2 اف 2 كتخرج لك هاد لافوي هادي كيبان لك فيها لي زيتاب ديال شنو اللي درتي نتايا. هادي سي لا لين دو كوموند ديال اوتوكاد داكور. اف 3 كديزاكتيفي لاكروشاج aux objets هادشي هادي هي زرقاء داكور هي ديزاكتيفات اكتيفات. اف 4 لاكروشاج ديال 3 دي كيديزاكتيفا ولا يتاكتيفا. اف 5 ايزومتري المهم هذا ما نديرو بليزو. اف 6 هو لي سي ديناميك اناكتيف وهنا اكتيف. كل حاجه عندها الدور ديالها. اف 7 اف 8 هي باش كدير اورتو